اهلا وسهلا بيك يا استاذ حمدي على صفحه المعديه. استاذ حمدي طبعا كان موجود امبارح في برنامج العاشرة مساء، وكان خير مثال لبورسعيد وخير ممثل لشباب بورسعيد وجماهير النادي المصري. ربنا يخليك. اهلا وسهلا بيك يا استاذ اهلا حمدي. بيك يا حبيبي، ربنا يكرمك. في البدايه الناس عايز تعرف مين هو استاذ حمدي حسن. انا حمدي حسن نصر، عندي 29 سنه، بشتغل في شركه تامين، عندي محل اشارات في الممشى، مشجع ومحب للنادي المصري، ابن من ابناء المدينه الباسله بورسعيد. الحمد لله ربنا قدرني وحاولت ان انا اوصل صوت معظم البورسعيديه اللي مش قادرين يوصلوا صوتهم للاعلام. طب عايزين نعرف بس فكره تعلقك بالنادي المصري وحبك للنادي المصري بدات امتى بالظبط؟ زي اي شاب بورسعيدي اتولد في بورسعيد، في اسره بورسعيديه بتحب وبتعشق نادي بلدها. انا والدي بيعشق النادي المصري، كل قرايبنا النادي المصري، بما ان هو النادي الممثل المدينه اللي احنا منها. كنت بتحضر الماتش وانت صغير ولا بدأت حضور وانت كبير؟ انا طول عمري وانا بحضر الماتشات، ما كنتش بفوت ماتش خالص للمصري في بورسعيد. طب طبعا المباراه يعني الكارثه كنت متواجد، مباراه الازمه. طب عايزين نعرف تفاصيل. انا كنت في الماتش وكنت قاعد في مدرجات الدرجه الثالثه، وكان عايز اقول لك والله بجد كان واضح جدا للناس كلها ان في حاجه هتحصل اليوم ده. اليوم ما كانش طبيعي، اليوم كان غريب. كان في انا داخل الاستاد، ما حدش فتشني، ما حدش قال لي انت رايح فين. والله العظيم اقسم لك احنا شفنا كليبات على الحاجات اللي حصلت بره الاستاد. انا بقسم لك بالله، انا بقول لك انا داخل الاستاد كان معايا واحد صاحبي معهوش تذكره اصلا ودخل. ما حدش قال لنا انتوا فين، ما حدش قال لنا انتوا رايحين فين. ومع ذلك كلنا كنا متخوفين من اليوم دوت، بس قلنا اهو يوم بيبقى ماتش الاهلي، انت عارف بيبقى ماتش الاهلي فيه مشاحنات كتير بين الجمهورين. ماتشات الاهلي والزمالك عامه في بورسعيد، يمكن الاهلي بوجه خاص يعني بحكم طب نوعيه الجماهير اللي كانت موجوده، احنا سمعنا كان في اشكال كتيره، يعني مش دي جماهير النادي المصري. فعلا والله اقسم لك بالله فعلا كان في اشكال كتير جدا جدا جدا، حتى باين من لهجتها مش بورسعيديه. باين قوي من لهجتها ان هي مش بورسعيديه. انا كان واحد قاعد ورايا، اثنين قاعدين ورايا ما بينطقوش، ولما اتكلموا عرفت ان هم مش بورسعيديه، وكانوا قاعدين خايفين. تمام. اللي حصل يوم الماتش بجد، انا اساسا على فكره انا حضرت الماتش ومشيت بعد الصفاره على طول، مشيت زي اي واحد مشجع محترم اتفرج على فريقه كسبان واخد بعضه ومشي. مشيت طلعت من الاستاد، بتصل باصحابي وباهلي وبهنيهم وبارك لهم على الماتش. لما رحت المحل بقى اتفاجئت بالاعلام يقول في واحد مات ده فجأة احنا سمعنا واحد ل 75 في خلال 3-4 دقايق. مفيش يعني، احنا كان كل دقيقة بيزيد، كأن احنا حاطين فلوس في البنك وعمالة بتزيد فوائد. فكلنا بقينا في حالة ذهول من اللي حصل. احنا مش مصدقين ان ده حصل في ماتش كورة، ومش ده مش جمهور المصري اللي يعمل كده. جمهور المصري معروف عنه ان هو شرس، بيحب فريقه جدا، بيحب بلده جدا، ما بيسمحش ان اي حد يغلط فيه. لا وبعدين مش لدرجه ان هو يروح يقتل. بس يعني احنا كان يعني اخر ماتش للمصري والاهلي كان هنا، جماهير الاهلي لما نزلت حطمت، الكل كان متوقع ان كان يبقى فيه شغب، بس احنا متاخدين ان ايه، شتيمه، لا طوب اقصاها. خلينا نتفق ان كل ماتشات الاهلي وبورسعيد بيحصل فيها مشاكل، بيحصل فيها مشاكل بين الجمهورين. بس كان النقطه الفاصله في الموضوع ان كان بيبقى فيه امن، كان في امن مسيطر. احنا كلنا كنا قاعدين في الاستاد حاسين ومدركين ان فعلا الامن كان قليل جدا. اول حاجه كان متخاذل جدا، كان في بوادر بتنبئ ان في كارثه ممكن تحصل. الامن اتعامل معاها بسلبيه شديده جدا، وده كان واضح جدا للناس كلها، مش للبورسعيديه بس، حتى للناس اللي بتتفرج في التلفزيون. فاللي انا عايز اقوله ان الموضوع يا جماعه ما كانش موضوع كوره ابدا. الموضوع مش موضوع كوره. اللي نزل الملعب اللي نزل ملعب بورسعيديه، واللي نزل ملعب جمهور النادي المصري. بس نزل ليه؟ ما هو جمهور الزمالك نزل، جمهور المحله نزل، جمهور الاتحاد نزل. بس كنا بنشوف تعامل غير ده من الامن. بيبقى في تعامل من الامن، بيبقى في تعامل. لما كان حد بينزل كان بيعملوا كاردوز، اتفرج على ماتش المحله والاهلي. لما جمهور نزل، مدير الامن بتاع المحله عمل ايه؟ قسم الملعب نصين. تمام، فصل القوات على طول. بالظبط. احنا حسينا واحنا قاعدين بنتفرج في التلفزيون الماتش بنطلع الجيش والشرطه، اتحاد الشرطه.
يعني طب احنا سمعنا كلام ان العساكر الشرطه كانوا بيقولوا للجماهير دول بيشتموكوا، انزلوا خدوا بطاركوا، انزلوا. سمعنا الكلام ده. انا سمعت زيك برضه، عشان برضه ما كنتش بفتري على حد، بس انا سمعت زي بالظبط. سمعت ان في ضابط بيقول لهم روحوا خدوا حقكم من اللي شتموه. كل الكلام ده احنا سمعناه، بس ما عنديش الدليل ان انا اقدر اجزم ان هو فعلا الكلام ده حصل. تمام. طب وحقيقه ان الشرطه فتحت الابواب لجماهير النادي المصري؟ ده حصل وقدام عينينا، بين الشوطين الابواب اتفتحت. وعايز اقول لك جمهور الغربي ما نزلش، ما حدش نزل. الابواب اتفتحت والناس جريت عليها وقفلتها وقعدوا كلهم في نفس واحد مش هننزل. اللي حصل بقى ان قبل بدايه الشوط الثاني كان في ناس في التراك. الناس دي كانت بتقول بعد كده ان هم كانوا لجان شعبيه بتامن الجمهور. في ناس نزلت بشماريخ، الامن ما تعملش معاهم خالص. احنا كنا شايفين ان يعني الامن عامل كردون، بس الناس بتعدي من وسط الكردون. الناس يعني كانوا تقريبا كان الامن كان عامل لهم بوابات اللي هم يعدوا منها. يعني فاهم ازاي؟ مش بيحمي، لا ده هو كان عامل لهم بوابات. هو كان مجرد تشريف رسميه كده، بس ان هو قاعد في الملعب. ما كانش ليه وجود خالص على ارض الواقع. ما كانش ليه وجود خالص. ما تعملش مع اي ازمه حصل. طب بعد انتهاء المباراه انت قلت ان انت رحت المحل انا مشيت من الاستاد وزي اي واحد عادي. الماتش خلص وكسبانين وفرحان. فجئت بقى في التلفزيون ان في واحد مات يا جماعه، في 2 ماتوا، 14 بعد كده 37 بعد كده وصلنا ل 74. الحاله بقت لا مش ماتش كوره. احنا طول عمرنا بنتخانق مع جمهور الاهلي، مش للدرجه دي. مش هروح ان انا ما توصلش ان انت 74. وعايز برضو الفت نظر الناس لحاجه يا جماعه. تقرير الطبيب الشرعي اللي تم تعتيم عليه، انت مش ملاحظ ان تقرير الطبيب الشرعي لو كان بيدين واحد بس من بورسعيد كان هيبقى ارض خصبه للاعلام كله ان هو يتداولها كل يوم. تقرير انا قريته بصراحه ما فيش واحد اتقتل. هم قالوا ان في واحد بس قتل اللي هو مخنوق بكوفيه بس، لكن غير كده يعني انت هم قبضوا على بلطجيه وقبضوا على ناس بيقولوا انها مش بورسعيديه. طب واحنا دلوقتي ما فيش الا واحد بس من 75 بيقولوا هو اللي فيه شبهه قتل، لكن انت عندك ال 74 التانيين مش عارف 65 او 66 ميتين اختناق، والباقي كله ناطط من فوق السور. بيهرب مش محدود يا جماعه، مش محدود، ده بيهرب. وفي نقطه كمان كان بيقولوا ان في واحده حامل تقريبا حد رماها. انا ما شفتش ولا واحد من قرايبها لحد دلوقتي بيجي يحكي الموقف او بيحكي الحاله، او جوزها حتى اللي كان موجود معاه في الاستاد اللي هو سبحان الله اللي هو لسه عايش لحد دلوقتي، ومراته هي اللي اتحدثت. وانس الحكايات اللي طلعت دكتور علاء صادق طبعا هي ده مات مضروب بخنجر ومش عارف وجنزير، وفجاه تلاقينا والد انس طلع لك يا جماعه انا مستلم جثه ابني سليمه ما فيش اي حاجه. ده في ضحيه ثانيه بيقول لك مكتوب على وشه العزل. وفي واحد ثاني يقول لك طفوا شمروخ في بطني. سبحان الله. حسسونا ان احنا يعني ايه ان احنا لا يا جماعه انتوا بتقولوا كلام مش دول البورسعيديه اللي احنا نعرفه. لكن هم لو عايزين يعرفوا البورسعيديه كانوا نزلوا قدام بنك التبرع بالدم وشافوا البورسعيديه. للاسف في تعتيم كبير قوي على الحقيقه. في تعتيم كبير قوي على الحقيقه. طيب احنا عايزين نعرف تفاصيل الحلقه بتاعت امبارح، جت ازاي الدعوه بص هي في البدايه كانت الدعوه من صديقي الباشمهندس هيثم العزبي، كان عن طريق الاستاذ طارق هاشم مراسل برنامج كره في دريم مع الكابتن خالد الغندور. كان بيرشحوا حد ان هو يطلع يتكلم باسم جمهور النادي المصري. تمام. فهيثم كلمني، انا ما ترددتش لحظه ان انا اطلع، لان انا قاعد ببقى قاعد قدام التلفزيون نفسي اقول كلام، نفسي حد يوصل لنا كلام اللي احنا بنقوله كلنا لبعض، نفسي حد يوصل الكلام ده ليه، نفسي. فما ترددتش لحظه ان انا اقبل العرض ده، وفعلا كلموني في القناه ورحت وسجلت مع الاستاذه منى الشاذلي. طب انت لما اتقال لك انت النهارده تطلع مع منى الشاذلي حسيت بايه؟ حسيت بفرحه وبرهبه. انت رايح تقعد مع افضل محاوره في الوقت الحالي يعني على الساحه. منى الشاذلي معروفه، برنامج العشرين مساء مش برنامج صغير، برنامج بيتابعه ملايين، ويمكن من اقوى البرامج التوك شو اللي موجوده في مصر. فكنت فرحان ان انا هقدر اوصل صوتي في برنامج متشاف من ناس كتير قوي. طب انت قبل بدايه البرنامج يا ترى قعدتوا مع بعض اتفقتوا على حاجه تتكلموا فيها او على سيناريو البرنامج؟ لا خالص والله. انا عايز اقول لك ان انا اساسا انا اتفاجئت وهي بتقدم حتى الاسماء، انا اتفاجئت ان انا معايا النائب المحترم الباشمهندس علي ضر، وانا بحب اوجه له تحيه، بجد انسان محترم جدا جدا جدا. وكان بصراحه امبارح كان اداؤه كويس، بس احنا حسينا ان هو برضه يعني
مش قوي في منطقه زي حمدي، لان حمدي او زي ما انت كنت موجود، انت من مشجعي النادي المصري فعارف بتتكلم عارف قوي، لكن هو باشمهندس علي دره سياسي في فرق. الله ينور عليك. هو بيتكلم كسياسي كقانون، انت راجل بتتكلم عن النادي المصري، يعني حبك للنادي المصري هو اللي دفعك ان انت تدافع، هو اللي خلاك تتكلم بالطريقه دي. وبعدين هو راجل سياسي ليه قيود ما يقدرش يتعداها. انا ماليش قيود، القيود بتاعتي هي الادب والاحترام، انما بتكلم في كل حاجه، بتكلم بوجهه نظري كمشجع، مشجع درجه ثالثه على فكره. فانا اتفاجئت بالباشمهندس معايا، الباشمهندس علي دره، وانا كنت متوقع او زي ما قالوا لي قبل ما اروح ان هو اللي هيبقى مناظره بينه وبين مشجع اهلاوي فقط لا غير. فاتفاجئت بالاستاذ برضو المحترم الصحفي نبيل عمر، والاستاذ والباشمهندس علي دره، والحمد لله ربنا وفقني ان انا قدرت اوصل صوت. طب يا ترى حصل كلام بينك وبين مشجع النادي الاهلي قبل اللقاء، ولا هو كانت لا قبل اللقاء ما فيش، هو قال السلام عليكم، قلت له عليكم السلام ورحمه الله، وقعدنا. انما هو جاء المشكله اللي كانت بين الفواصل بقى، في الفواصل عايزين نعرف برضه الكواليس، الحاجات اللي احنا ما شفناهاش في الفواصل. عايز اقول لك كانت بتبقى كان في حرب، كان في حرب كلاميه جامده جدا. الحمد لله انا ما بسمحش لاي حد ان هو يغلط في بلدي، ولا بسمح لحد ان هو يغلط في ناديه. تمام، عايز تغلط من القتله اللي قتلوا، اللي احنا كلنا بنتبرأ منهم يعني، انما ما تغلطش في نادي كيان كبير، مؤسسه كبيره زي النادي المصري، ما تغلطش زي في بلد عظيمه زي بورسعيد. والله احنا عمرو عطامش قال كلمه يوم الجمعه، قال يا جماعه انتوا انا لو عندي التاريخ بتاعكم ده ما زعلش من اي كلمه يقولها اي حد من الاعلاميين دول. فاعتقد احنا كلنا فرحانين بتاريخنا، بس احنا زعلانين ان احنا دلوقتي بيتقال علينا كلام احنا ما نستحقوش، احنا نستحق الناس كلها تشكرنا. احنا زعلانين في حاجه يا سعيد، ان احنا بقينا محطوطين في موضع اتهام، وده مش غريب علينا. احنا طول عمرنا على فكره الناس كلها بتحقد على بورسعيد وبتحقد على البورسعيديه، بما اننا حاله خاصه من الشعب المصري. على فكره حمدي احنا يعتبر الناس الوحيدين اللي بنقول على بورسعيد او على اهل بورسعيد شعب بورسعيد فعلا. ما فيش حد تاني بيقول على بلده شعب، بيقولوا اهل اسماعيليه، اهل السويس، لكن احنا الوحيدين اللي بنقول شعب، لان احنا حاسين ان احنا حاجه لوحدنا كده، احنا مش زي حد تاني، احنا بنعتز بنفسنا، وده حاجه جميله قوي، بنعتز بكل ما هو بورسعيدي فعلا. عشان كده الناس فخوره جدا باللي انت عملته امبارح كده. يا رب يخليك يا حبيبي. فعايزين نرجع تاني باللي حصل في الكواليس زي ما قلت لك، هي كانت حرب كلاميه شرسه جدا، والحمد لله ربنا قدرني وساعدني ووفقني ان انا اوقف كل واحد عند حده بالادب وبالاحترام. كان زي ما الناس شافته، انا ما تعديتش حدودي ابدا، ولا تعديت باللفظ ولا باي كلمه، ولا حتى ان انا انجريت لاستفزازاتهم. وزي ما انتم كنتوا شايفين كلكم، انا كنت حسيت ان هي حرب، هم عاملين لك كمين، حاسس ان هم عاملين لك كمين، بس الحمد لله بقدر المستطاع الحمد لله قدرت ارد على كل كلمه بوقائع وحقائق وباثباتات. هم كانوا بيتكلموا كلام مرسل، كلام مطلق في العموم. انا لا، انا ما بقولش كلام مطلق، انا بتكلم في حقائق وفي ادله وفي براهين. برضه عايزين نرجع يعني ايه الاستاذ نبيل عمر. احنا كنا شايفينه في بدايه الحلقه ان هو كان متحامل جدا على النادي المصري، لكن فجاه اتلاقينا قبل نهايه الحلقه بشويه ان هو بقى متحامل على النادي الاهلي. فعايزين نعرف انت عملت ايه في الكواليس معاه، يعني ايه التغير ده، يعني ايه اللي حصل؟ هو كان الاستاذ نبيل شخص محترم قوي، انا بحترمه طبعا بغض النظر عن رايه، وهو رايه حر فيه. بس اللي حصل في الكواليس ان هو كان في بدايه الحلقه كان قال كلمه، انا مش مطلع قوي على الرياضه، او مش مطلع قوي في الالتراس والحاجات دي. فانا انتهزت الكلمه دي واخدتها وقلتها له في الفاصل. قلت له استاذ نبيل حضرتك قلت انت مش مطلع قوي على الرياضه، فاسمح لي لما تيجي سيره الرياضه سيبنا احنا نتكلم، احنا بنفهم في الرياضه. فالراجل بصراحه يعني اعجب واحرج من الكلمه اللي انا قلتها، وده كان التبادل بقى اللي هو ده اللي غير رايه. طب يعني انت وانت مسافر طبعا كان في احداث بورسعيد هنا يوم الجمعه ويوم السبت، فانت رايح بصوره عن بورسعيد اللي هم البلطجيه، اللي هم اللي عايزين يوقفوا كنال، واللي هم عايزين يعملوا حاجات كتير، اللي احنا اساسا كل شعب بورسعيد رافض الكلام ده. فانت يعني انت لما رحت رتبت ازاي، او كنت بتفكر انت هتطلع هتقول ايه عشان تغير الصوره دي؟ انا عايز اقول لك ان انا كنت محضر حاجات في ورقه، والله العظيم اقسم لك بالله ما اتكلمت في اي حاجه من اللي انا محضرها. انا كان كل كلامي من الاسئله اللي بتتوجه لي، كان كل ردودي من الاسئله اللي بتتوجه لي، والحمد لله ربنا كان بيعني ان انا اقدر ارد الرد المناسب في المكان المناسب.
الحاله اللي حضرتك اتكلمت عنها اللي احنا الصوره اللي منقوله عننا ان احنا بلطجيه ومش عارف ايه، لو الصوره دي هم مقتنعين بيها يبقى نفس الوضع ينطبق على البلطجيه بتوع محمد محمود والبلطجيه بتوع مجلس الوزراء، لان كل واحد في البلد يبقى بيعبر عن رايه بوجهه نظره هو. لا ما هو احنا هنا عشان رايحين واقفين قدام القبه بنعبر عننا بلطجيه، لكن اللي راحوا محمد محمود ما انا عارف، وهم اللي قال لك لا انت بتتكلم في حاجه ثانيه، مع ان هياها انا بعبر عن رايي وده بيعبر عن رايه، بس ده تعبير عن انا بعبر عن رايي، ممكن تكون اختلفت القضيه بس في الاول وفي الاخر ده تعبير عن الراي. اكيد طبعا ما فيش مشكله، لكن هم عندهم بالنسبه لهم اللي يروح عند محمد محمود ده سائر طبعا وشهيد، لكن هنا اللي يروح عند القبه، ومع ان احنا بنرفض اللي بيعمله، بنرفض اللي يروح عند القبه، لكن في الاول وفي الاخر ده بيعبر عن رايه. هنا بقى عندنا بلطجي، بقى عندنا عايز يوقف الكنال، بقى عندنا حاجات كتير. هي في امور كتيره يا سعيد بامانه بقت متشابكه، هم بيحبوا يحللوا الحاجه اللي هم فاهمينها واللي عايزينها وبيرفضوا اي راي تاني. ده اللي احنا عايشين فيه دلوقتي. بس الحمد لله الواحد اثبت لهم ان هم كانوا على غلط. طب انت شايف الخروج من الازمه دي نعمل ايه بالظبط يا استاذ حمد؟ الخروج من الازمه دي بقى بالعقلانيه بقى، مش عايزين بقى يعني كفايه ان احنا خلينا ناس بتتكلم علينا كلام مش كويس، عايزين بقى يا جماعه نهدى ونركز، احنا خلاص العقوبه وقعت علينا واحنا بنقبل بيها مفيش اي مشكله، وفي قنوات شرعيه هنلجا لها. الاتحاد الدولي، وانا الكلام ده قلته امبارح في البرنامج، قلت حتى لو الاتحاد الدولي وقع علينا عقوبه اقصى احنا هنكون راضيين بيها، لان هي جهه محايده مش جهه اتحاد الكوره، لان احنا ما عندناش ثقه في اتحاد الكوره. اتحاد الكوره بقاله سنين احنا ما عندناش ثقه فيه الصراحه. فعايزين بقى يا جماعه نهدى شويه ونسيب مجلس اداره الحمد لله اتعين النهارده، عايزين بقى مجلس الاداره بقى يسلك الطرق الشرعيه ونحاول نجيب حقنا بطرق مشروعه. تمام. طب كلمه اخيره بقى لشعب بورسعيد. شعب بورسعيد ده غني عن التعريف، انا ما اقدرش ان انا اوصفه باي كلمه. شعب بورسعيد ما ينفعش توصف بكلمه ان انا واحد منه وافتخر ان انا واحد منهم. ماشي، هنشكر حضرتك يا استاذ حمدي، انت بجد مثال للشباب البورسعيدي، انت غيرت صوره البورسعيد اللي احنا واخدين عليها في التلفزيون اللي هو ابو العربي، بجد انت بينت ان بورسعيد فيها شباب مثقف، شباب محترم، شباب بيتكلم بالمنطق وبالعقل، فاحنا بنشكر حضرتك جدا على اللقاء ده ونتمنى لك التوفيق. انا اللي بشكرك.